طوبى لمثلك حافظ القرآن، قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي. اليوم هناخد سورة البروج. قبل ما نبدأ في الشرح هنسمع حديث مناسب. ستستمع الآن حديث مناسب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليوم الموعود يوم القيامة، واليوم المشهود يوم عرفة، والشاهد يوم الجمعة، وما طلعت الشمس ولا غربت على يوم أفضل منه، فيه ساعة لا يوافقها عبد مؤمن يدعو الله بخير إلا استجاب الله له، ولا يستعيذ من شيء إلا أعاذه الله منه. رواه الترمذي وقال: حديث حسن غريب عن أبي هريرة رضي الله عنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. هنا السماء هنا ايه؟ في مد متصل 4 حركات، واحنا بنقرأها من مد. والسماء ذات البروج. الذال هنا من الحروف اللثوية. ذات البروج في قلقلة عند الجيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. هنا مكسورة. الموعود في قلقلة عند الدال. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. هنا وشاهد تنوين وواو، تنوين بالكسر وبعدين في واو، يبقى في غنة، والواو مش من حروف الاستثناء، يبقى هنا في غنة. ومشهود الشين هنا في همس اللي هي جراية النفس، وبعدين الدال من الحروف القلقلة. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. قتل، نخلي بالنا هنا القاف مفخمة، قوتي، والتاء مرققة واللام مرققة. قتل مرققة، منقولش أصحاب، لأ أصحى، والحاء مرققة، والصاد مفخمة. أصحاب منضم كويس. الأخدود، والدال هنا من الحروف القلقلة. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. هنا في غنة عند النون، حرف غنة مشدد. النار ذات هنا الذال من الحروف اللثوية، والتاء مكسورة. ذات الوقود، ونحافظ على الواو مرققة. الوقود، والدال في قلقلة عند الدال. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. إذ طبعا ما نقولش إذا، إذ مفيش ألف، والذال هنا من الحروف اللثوية. هم عليها قعود، الدال هنا في قلقلة. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما الفاء هنا في همس جراي النفس. ما نجيش نقولها ما لا، ما يفعلون بالمؤمنين شهود، بعدين في قلقلة عند الدال. وهم على ما يفعلون
بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وما نقموا منهم إلا، هنا في مد إيه؟ مد منفصل. ليه؟ لأن الحرف المد أتى في كلمة والهمزة أتت في كلمة أخرى فسمي مد منفصل يمد 4 حركات. أن يؤمنوا، النون الساكنة وبعدها الياء، والياء مش من الحروف الاستثناء يبقى هنغن فيها، والنون الساكنة لا تنطق. فاحنا بنعمل ايه؟ احنا بندغم النون بالياء، يعني بنقولها أي، لا تنطق أن يؤمنوا، لا، أي يؤمنوا. وشرحت الحروف الاستثناء ايه هي التي لا تغن، شرحتها في الحلقات السابقة. 8 أحرف، هم 8 أحرف، وباقي الحروف لو أتى نون ساكنة أو تنوين وبعديه باقي الحروف هنا بقى هنعمل ايه؟ هنغن فيها. بالله العزيز الحميد. في قلقلة عند الدال، واحنا عارفين حروف القلقلة ايه هي، وطبعا شرحتها في الحلقات السابقة. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. الذي، الذال هنا من الحروف اللثوية، له ملك السماوات والأرض، لو هنوصل نكسر الضاد، والضاد من عند مخرج الأضراس. والله، الواو هنا مرققة، منقولش والله لا، والله على كل شيء، في هنا غنى تنوين وبعدين شين، والشين مش من الحروف الاستثناء يبقى هنغن فيها شيء شهيد. وبعدين دال عند، في قلقلة عند الدال. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن حرف قلنا مشدد عند النون، طبعا عارفين ان الحرف قلنا مشدد اللي هم بس النون المشددة والميم المشددة، دول اسمهم حرف قلنا مشدد، بنغن فيها مقدار حركتين. الذين، الذال هنا من الحروف اللثوية، فتنوا المؤمنين والمؤمنات، ثم برضو الثاء هنا من الحروف اللثوية، والميم حرف قلنا مشدد زي النون المشددة، يبقى هنقولها ازاي؟ ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم، برضو النون هنا حرف قلنا مشدد، ولهم عذاب الحريق، هيبقى عندنا فيه محافظين على الترقيق، الحاء والراء والياء، الحريق. بعدين نيجي عند القاف بالقلقلة، لأن القاف من الحروف القلقلة، لما بنقف نسكنها يبقى هنعمل ايه؟ هنديها الصفة تبعها اللي هي القلقلة. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. هنكتفي لحد هنا بالشرح، ونكمل إن شاء الله في الحلقة القادمة بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. عند امتلاء القلب بالفرقان اصعد وحلق في السماء مرتلا فلقد حظيت شفاعة القرآن فلقد حظيت شفاعة القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا. طوبى لمثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرسته وملكته وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مرتلا فلقد حظيت شفاعة القرآن. فلقد حظيت شفاعة القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا